سلام يا رمز الأدب والثقافة، يا القاسمي سلطان يا طير حوران، في مدحك الشاعر يباهي بقافة، ويسمو بذكرك جزل شعره والأوزان. يا شيخ يا زاكي العقل والحصافة، عالي وسامي الفكر في كل ميدان، ومثلك لياجينا نعدد وصافة، بالشعر ما تكفي 80 ديوان، مثل النهر يزهر لدب في ضفافه، ومثل البحر علمك غزير وذو شان، يا من سكن حب العلم في شغافه، واصبحت لأهل الراي منبر وعنوان، لو الأدب بيرق وجيش وخلافه، فانته لها يا شيخ سلطان سلطان، لو للأدب بيرق وجيش وخلافة، فانته لها يا شيخ سلطان سلطان، كلا إلى شخصك يسوق اعترافه، ويبايع سموك من أعماق وجدان، أثري الدور النشر ويا الصحافة، بنتاجك هالأدبي على طول الأزمان، يا نجم ساطع في الأدب باختلافه، في الشارقة ضوه الكل العربان، يرتاح من أبصر شعاعه وشافه، ويعيش مستانس وراضي وفرحان، ويعيش مستانس وراضي وفرحان. الشاعر مبروك بن سالم بن ماضي الهلالي.